السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتقاسم معكم روتيني ديال العيد، روتيني ديال العيد. حنوط الحولي. دابا كيجيوني الاسئلة بزاف على هاد العلاقة ديال العطريه. شوفوا، راه هي ما فيهاش، ما كتسدش l'espace بزاف، راها فيها غير الطول، اما راه قيمة قرعه. شوفوا، انا راه صبت راسي بالعين، ها بوحدي تهرسوا ليا ثلاثة القراعي من ديك البلايصه. صافي، راه حط عاد باني تناخذ وحدين اخرين، يفوت العيد وناخذ وحدين اخرين. هي راه ما شاء الله عليها، راه كتهز خيرات ربي، ولكن راه فيها غير ما فيهاش العرض. يعني لا عندك، انا عابر على هاد القراعي الكبار، لا عندك شي حاجة عريضة ما تجيكش، خصك تكوني تصاوبيها على العبار ديالك. حبيت نتقاسم معكم الروتين ديالي. هنا راه كاينين دوك les tasses ديال داكشي ديال الحلوى، هاد الشبيكات دايرهم فيهم، دايرة داكشي ديال الحلوى ها هما. وهنا العطريه ما شاء الله، ها هي العطريه الجافه اللي كندير انا، راه ضروري كنخلطها مع هكا، مع كنرميها في les pâtes، في اللحم بحال اللي تكوني تحمري فيه. المهم انا حبيت نتقاسم معكم هاد المجر العجيب اللي كيعجبني انا، راه كيعجب الحاجة اللي كتعجبني كنبغي نتقاسمها مع المتتبعين ديالي. هاد القريعات راه دايرة فيهم داكشي ديال الخبز، ها هو مخلط هنايا، شتي ما شاء الله. هادو تاع الحلوى، هادو باش كنصايب الكيكه. هنا كاين زعتر واعر ديال البلاد، شكرا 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 الغزالة اللي عطاتو ليا. جارتي في المحل عطاتني زعتر واعر ما شاء الله ما شاء الله، الكبيرة الله يفتح عليها الله يكبر بها. شي حاجه شي زعتر ما نقولش لكم عليه، top. قلنا الروتين ديال شوفوا هاد البلايصه، حتى هي الجنب ديال الطحانه ديال زمان. راه حبيت نتشكى على حباباتي. شوف راني هرست جوج قراعي شخشختهم، عينت راسي براسي. شوف قلت تبارك الله ما شاء الله عليك رشيده، وهكاك وتهرسوا. والله جيت نهزهم، رجع جيت نجلس ورا نجي فيهم هرستهم. تقاسمت معكم الركن ديالي ديال العطريه. العطريه كما كنقول لكم دابا راه الصهد، راه كنجيبها وكنكرمها ونخبيها في القراعي ونبدا نطحن على خاطري، واللي مطحونه راه تقاسمتها معكم. هنا كاين الباضيانه وكاين الخجلان وكاين المروزيه، هنا اللوز ديال الطياب، التمر. هنا اللوحة العجيبة ما شاء الله على التاويل. يلا بسلامه عليكم خواتاتي.